السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم في درس اليوم. فاليوم إن شاء الله سوف أجيب عن سؤال طلبه مني الكثير منكم، وهو متى نستعمل دو ومتى نستعمل دو. ففي هذه الحصة إن شاء الله سوف نجيب عن هذا السؤال. Pourquoi des fois on doit mettre de et d'autres fois on doit mettre du؟ يعني لماذا في بعض الأحيان لازم نستعمل de وفي أحيان أخرى لازم أو يجب أن نستعمل du. دونك هذا السؤال إن شاء الله هو اللي غنجاوبو عليه في هذه الحصة، وغنشوفو دي زيكزامبل أمثلة باش تميزو ما بين دو و du. وفي آخر الحصة كالعادة غنقومو بإنجاز إكزرسيس أو تمرين باش تفهمو مزيان هذا الدرس. فنبداو على بركة الله. أول حاجة كيخصكم تعرفوها هي دو. سي كوا دو؟ شنو هي دو؟ دو c'est une préposition. préposition يعني حرف جر أو أداة ربط. دونك هاد دو كنستعملها باش تربط ليا ما بين لي مو اللي عندي في لافراز. exemple la voiture de Karim. la voiture de Karim. فهنا قلنا سيارة كريم، فربطت ليا ما بين la voiture اللي هي السيارة وما بين كريم. دونك la voiture de Karim. أيضا كنستعمل دو pour le lieu. يعني مثلا les noms des villes. les noms des villes أو أسماء المدن دائما كنستعمل معهم de. exemple il revient de Cairo. il revient de Cairo يعني جاء من القاهرة. donc كايرو هي القاهرة، جاء من القاهرة. دائما أسماء المدن كنستعمل معهم de. أيضا كنستعمل de pour la quantité يعني الكمية. مثلا beaucoup de، un peu de، un verre de. فهنا بزاف الناس تخطئوا في بوكو دو كيقولوا بوكو دي، فكيقولوا بما انه كاينه هنا بوكو فغنستعملوا موراها دي، ولكن الصحيح هو بوكو دو. مثلا بوكو دو فلور، بوكو دو فلور. داكوغ. ان بو ايضا ان بو كنستعملوا معاها دو. ان فير دو، كاس مينا، ان فير دو. ايضا دو كنستعملها pour la possession. la possession هو الامتلاك. exemple le crayon de mon cousin. le crayon de mon cousin. le crayon هو قلم. le crayon de mon cousin. فهنا عندي la possession يعني mon cousin هو اللي كيمتلك le crayon. دونك هنا استعملت de. mon cousin هو ابن عمي أو ابن خالي، دونك هو اللي كيمتلك هاد لو كرايون. فممكن نقول le crayon de mon cousin، le crayon de mon ami، le crayon de ma sœur. فهنا إلا عندي la possession يعني الامتلاك دائما كنستعمل معها de. أيضا كنستعمل de après l'adjectif. après l'adjectif يعني بعد l'adjectif أو بعد الصفة. exemple je suis contente de mes élèves. je suis contente de mes élèves. فالadjectif اللي كاين في هاد الفراز هو contente، فرحة. je suis contente، أنا فرحة. دونك فرحة هو l'adjectif أو الصفة، دونك automatiquement كيتبعو de. فدائما من بعد l'adjectif كيكون de. je suis contente de mes élèves ou bien je suis fière de mes élèves. fière أيضا صفة أو adjectif. داكوغ. فنتمنى يكون واضح لكم. بالنسبة للدابوستروف امتى كنستعملوها؟ فاش كتكون الكلمة اللي تابعة دو كتبدا بفويل. فقلنا لي فويل هما ا او اي او يو اي. دونك فاش كتكون الكلمة كتبدا بشي فويل من هادو كنحيدو او وكنديرو لابوستروف. مثلا هنا عندي ان فير دو يعني كأس من الماء. ان فير دو يعني الماء كتكتب او ا يو، فغنحيد او وغندير لابوستروف غتولي عندي ان فير دو. داكوغ. فنتمنى يكون واضح لكم. دابا غنمرو نتعرفوا على دو. دو c'est la contraction de deux choses. c'est la contraction de deux choses. la préposition de et l'article le. le اللي هو article défini masculin singulier. article défini يعني masculin اللي هو مذكر، singulier مفرد. فلي زارتيكل ديجا تعرفنا عليهم، غنخلي لكم الدرس في صندوق الوصف. فهنا قلنا دو سي لا كونتراكسيون دو دو شوز، بحال قلنا الادغام نتاع جوج الاشياء، ضغمنا واحد في واحد. لا بريبوزيسيون دو ضغمناها مع لارتيكل لو. فهاد دو هي اداة مدغمة. قلنا مدغمة لانها في الاصل كانت دو لو، ولكن في اللغة الفرنسية دو لو نيكزيست با، لا توجد دو لو.
يعني جامي عمركم ما تكتبوا دو لو أو تنطقوا دو لو أو تكتبوها بشي حاجة. فلا يوجد شيء في اللغة الفرنسية اسمه دو لو. فلا نكتب دو لو ولكن نكتب دو. Alors du هي la contraction نتاع la préposition de ou l'article le. Donc de plus le كيعطينا du ماشي de le كيعطينا du. Donc غنشوفوا des exemples وغتفهموا مزيان. Exemple je bois du café. فكنقولوا je bois du café. فبزاف ديال الناس كيطرحوا عليا هاد لا كيسيون علاش كنقولوا je bois du café وما كنقولوش je bois de café. لأنه كافي est un nom masculin يعني اسم مذكر. فاش كيكون عندي اسم مذكر مفرد كيكون قبل منه l'article le. يعني je bois de le café parce que le café قلنا est un nom masculin singulier donc كيكون قبل منه le. ولكن حنا قلنا في اللغة الفرنسية n'existe pas de le ما كايناش de le ما عمرنا ما كنقولوا de le أبدا. شنو كنقولوا هاد دو لو كنعوضوها بدو كنقولوا je bois du café je bois du thé. alors فيما كان عندي شي اسم هنايا masculin singulier يعني اسم مفرد مذكر كنستعمل معاه du. داكوغ كنحيد لو وكنستعمل du. فعوض ما نكتب دو لو كنكتب du. هذا هو الصحيح. فدو لو n'existe pas en français يعني ما كايناش في الفرنسيه شي تيرم سميتو دو لو ما كاينش كاين دو. داكوغ فدابا عندي شي نو ماسكولين سينغولي يعني اسم مفرد مذكر كنستعمل معاه لو لارتيكل لو. داكوغ يعني دو لو ولكن حنا قلنا في الفرنسيه ما كنستعملوش دو لو كنستعملو دو. إلا عندي دو وتابعها نو ماسكولين سينغولي كنستعملو دو. إلا عندي شي اسم اللي هو فيمينان سينغولي يعني مؤنث مفرد ما كنستعملوش دو ولكن كنستعملو دو لا كنخليو دو لا. وبالنسبه لدو إلا عندي مع شي اسم اللي هو جمع او بلوريال فكنستعمل دي. ففي هذه الحصه اللي خصكم تركزوا عليه هو دو وفي حصص ان شاء الله مقبله غنتعرفوا على دو لا وغنتعرفوا على دي. فهاد الحصه غنشوفوا دو اي دو. فدابا نمروا نشوفوا دي زيكزامبل او امثله. ليكزامبل الاول اللي عندي لو فيلو دو غارسون. لو فيلو دو غارسون علاش هنا استعملنا دو باسكو عندي لو غارسون. فغارسون est un nom masculin singulier. داكوغ دونك هنا نورمالمون غتكون لو فيلو دو لو غارسون ولكن حنا قلنا ان دو لو ما كايناش في اللغه الفرنسيه وكنعوضوها بدو. Donc le vélo du garçon. L'exemple tani je veux louer la voiture de mon voisin. Je veux louer la voiture de mon voisin. فهنا استعملت دو لأنه عندي la possession أو الامتلاك la voiture de mon voisin. donc هنا عندي الامتلاك يعني سيارة شكون اللي تيمتلكها جاري أو mon voisin. donc je veux louer la voiture de mon voisin. عندي la possession كنستعمل معها de. L'exemple الثالث nous venons de Rabat. nous venons de Rabat. فهنا استعملت de لماذا؟ لأنه عندي غابة وغابة nom de ville. فقلنا إلا عندي les noms des villes كنستعمل معهم de. donc غابة أو الرباط اسم مدينة وقلنا أسماء المدن دائما كنستعمل معهم de. L'exemple الأخير ce sont les fruits du jardin de Karim. Ce sont les fruits du jardin de Karim. علاش هنا استعملنا du لأنه عندي le jardin لأنه jardin est un nom masculin singulier يعني jardin اسم مفرد مذكر donc normalement كيخصني نستعمل le jardin يعني ce sont les fruits de le jardin ولكن حنا قلنا de le ما كنستعملوهاش donc غنستعمل du. ce sont les fruits du jardin de Karim. فهنا علاش استعملنا de؟ اولا لانه عندي كريم وكريم قلنا est un nom propre. فكريم est un nom propre donc غنستعملو اوتوماتيكمون غنستعملو معاه de. وايضا لانه هنا de ربطت ليا ما بين جاردان وما بين كريم دونك هنا de اداه ربط اللي ربطت ليا جاردان بكريم. داكوغ فنتمنى يكون واضح لكم.
فكيف قلنا إلا عندنا اون فراز وفيها شي نون أو شي اسم ماسكولين سينغولي أو مفرد مذكر، دائما كنستعملو قبل منه دو، حيت دو هي لا كونتراكسيون تاع دو لو. داكوغ، ما كنستعملوش دو لو ولكن كنستعملو دو. ايضا قلنا دو كنستعملوها بالنسبه الى عندي لا بوسيسيون او بيان لي نون بروبر او بيان الكونتيتي او بيان يعني ابري ادجيكتيف دائما كنستعملو دو. او دو كيف قلت سابقا دائما كنستعملوها مع لي نون ماسكولين سينغولي، كنستعملو معاهم دو. فنتمنى يكون واضح لكم. فدابا نقوموا بانجاز اكزرسيس او تمرين باش تفهموا مزيان الاستعمالات نتاع دو اي دو. فاول حاجه نقرا لكم لي فراز اي ابري وقفوا لا فيديو وقوموا بانجاز التمرين ورجعوا معنا باش نصحوه. J'ai un emploi de ou bien du temps très chargé. Le bureau de ou bien du Samy est bien organisé. Tu veux de ou bien du gâteau. J'ai beaucoup de ou bien du fleurs dans mon jardin. J'ai coupé de ou du bois pour le feu. فالمطلوب منكم دابا هو توقفوا لا فيديو وقوموا بانجاز ليكزرسيس ورجعوا معنا باش نصحوه. فدابا غنصحوا ليكزرسيس. جي ان امبلوا طون تري شارجي. فهنا قبل ما نستعمل لا دو ولا دو غنشوف هاد لو مو كيفاش داير. الوغ هنا عندي طون est un nom masculin singulier، وقلنا فيما كان شي نون ماسكولين سينغولي كنستعملو قبل منه دو، لانه في الاصل كان عندي دو لو طون، ولكن حنا قلنا دو لو ما كنستعملوش في الفرنسيه، كنستعملو دو. J'ai un emploi du temps très chargé. Un emploi du temps. Le bureau Samy. فهنا غنشوفو سامي. فهنا سامي est un nom propre، يعني اسم نتاع شخص nom propre. قلنا دائما قبل من les noms propres كنستعملو de. Le bureau de Samy est bien organisé، يعني مكتب سامي مرتب جيدا أو منظم جيدا. Tu veux gâteau. فهنا قبل ما نستعمل لا دو لا دو غنشوفو لو نون اللي هو غاتو. فعندي غاتو est un nom masculin singulier، est un nom masculin singulier، وقلنا دائما قبل من لي نون ماسكولين سينغولي كنستعملو دو. علاش استعملنا دو؟ لانه في الاصل عندي لو غاتو، فما يمكنش نستعمل tu veux de le gâteau، مي غنستعمل tu veux du gâteau دو. نتمنى يكون واضح لكم. J'ai beaucoup fleurs dans mon jardin. Fleurs dans mon jardin. فهنا قلنا دائما إلا عندي لا كونتيتي كتكون معها دو. beaucoup de. دونك إلا عندي beaucoup bien un peu bien كنستعملو معها دو. فقلنا لا كونتيتي دائما كنستعملو معها البريبوزيسيون دو. beaucoup de fleurs dans mon jardin، يعني عندي الكثير من الورود في حديقتي. J'ai coupé bois pour le feu. فهنا غنشوفو bois يعني اللي هو un nom masculin singulier، نقولو le bois لأنه bois est un nom masculin singulier. d'accord. donc هنا غنقول j'ai coupé du bois pour le feu. du bois parce que في الأصل كانت j'ai coupé de le bois. alors ما يمكنش نستعملو de le bois parce que قلنا في الفرنسية ما كايناش de le نهائيا، فكنستعمل du. J'ai coupé du bois pour le feu. فنتمنى يكون واضح لكم بالنسبة للدرس نتاع اليوم. فدابا غتكونوا جاوبتوا على لا كيسيون متى نستعملوا دو ومتى نستعملوا دو. فقلنا دو كنستعملوها الا بغيت نربط ما بين جوج كلمات في جمله، وايضا كنستعملها بالنسبه لا كونتيتي، يعني الا عندي الكميه بوكو دو ان بو دو. بعد لادجيكتيف كنستعمل دو. ايضا كنستعملها مع لي نون بروبر. وبالنسبه لدو تو سامبلومون فاش تيكون عندي ان نون ماسكولين سينغولي فكنستعمل معاه دو، لانه في الاصل كان دو لو، ولكن حنا في الفرنسيه ما كنستعملوش دو لو، كنستعملو دو. نتمنى يكون واضح لكم. وبالنسبه اللي ما فهمش الدرس فيعاود لا فيديو باش يفهم مزيان، واللي عنده اي تساؤل خليه ليا في لي كومونتير غادي نجاوبو ان شاء الله. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا ويكون كلشي واضح لكم. الا بان لكم هذا الدرس مهم واستفدتوا منه فما تنساوش تبارطاجيوه او تشاركوه مع اصدقائكم عبر مواقع التواصل الاجتماعي لكي تعم الفائده، وخليوا لي لايك باش تشجعوني، ونتلاقاو في حصه مقبله ان شاء الله.